السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10 أسباب غير الأكل الغلط والأكل الزيادة بيؤدوا إلى وجود كرش أو دهون حوالين الوسط أو دهون عنيدة للرجالة وللستات. تعالوا نعرف إيه ال10 حاجات دول ونتخلص منهم ونعيش بدون كرش حتى آخر العمر. أنا كريم علي، نتقابل بعد الفاصل مستعدين لكثير من الكلام وكثير من الصحة. يلا بينا. وارجع اكل وجبه واحده مع العيال وانام وكرشي او عندي كرش، اعمل ايه؟ ادويه كتير بتسبب ان احنا نزيد في الوزن. احمد ربنا ان انت تخين، احمد ربنا ان انت بكرش. انت بتقول يا دكتور؟ اهلا بيكم. نمرة واحد، الكورتيزول. وما ادراكم ما الكورتيزول، مش هتكلم عليه كتير، ولكن طول ما انت او انت عندك ستريس، حرق الدهون واقف، تآكل البروتين والعضلات شغال على الاخر، هرمونات الشبع والجوع متلخبطة على الاخر، فقد الدهون الحشوية صعب على الاخر، النوم متلخبط، كل ده عشان الاسترس. فلو سمحتوا هحط لكم حلقة ازاي نقاوم الاسترس، تعرفوا ازاي نتخلص من الكورتيزول. وخصوصا على فكرة لو انت عندك دهون عنيدة حوالين الوسط، لو جنابك او اللي تحت السره، في خصوصا عند السيدات، ده كله كورتيزول، ملوش دعوه بالاكل خالص. حتى في ناس تقول لي يا دكتور انا والله ما باكلش، ده انا بقعد طول النهار في الشغل وارجع اكل وجبه واحده مع العيال وانام وكرشي او عندي كرش، اعمل ايه؟ اتس كورتيزول، ده الكورتيزول. لازم نقلل الكورتيزول، نقلل الستريس وتفر الاسباب. مش حلقتنا دلوقتي، ولكن طول ما ستريسك عالي والكورتيزول عالي، عمرك ما جسمك هيسيب الدهون وتفضل تشتكي من كرش حتى لو أكلك سليم. النقطة التانية، بدل ما اتكلمنا على الاسترس، النوم. تعرفوا لو ما نمتوش من 6 ل 8 ساعات نوم، ده كواليتي. يعني لو رجعت بيتك 6 الصبح ونمت للساعة 6 بالليل، ده مش كواليتي، ده مش نوم. لو انت نايم والنور مفتوح، لو انت نايم وفي ناس بتزعق، لو انت نايم او انت بتقومي كل شوية تدخلي الحمام 10 ساعات 20 ساعة، مش ده جودة. من 6 ل 8 ساعات دو جودة. عارفين ده الابحاث بتقول ان هو ليه علاقه بزياده الدهون الحشويه كام ضعف 2 3 5 اضعاف. الدهون الحشويه بتزيد 5 اضعاف لو النوم مش مظبوط. غير كده ان احنا لما بنسهر، في هرمونين مهمين قوي في الجسم، من اهم الهرمونات اسمه لابتين وجريلين. اللابتين ده بيقول لك انا شبعان، انا شبعان. الجريلين بيقول لك انا جعان. فلو ده طلع تاكل، لو ده طلع انت شبعان. الاتنين دول بيتلخبطوا، فانت تبقى مش جسمك مش محتاج اكل وتقوم الساعه 2 بالليل عايز ياكل وانت سهران، او هاتلنا حاجه مسكره، او هاتلنا حاجه شيبس، او هاتلنا بوب كورن. طول ما انت قاعد بعد 11 بالليل جسمك ما بيعرفش الشبع، لخبطه الهرمونات مش طبيعيه لانك صاحي. فبدون النوم عمرك ما هتفقد الدهون اللي حوالين وسطك. وعلى فكره حتى لو انت ظبطت اكلك ورحت الجيم وقللت الكورتيزول جسم وقللت السعرات، لو كل ده اتظبط وما بتنامش، جسمك ما بيحرقش الدهون الا بالليل، جسمك ما بيبنيش عضلات الا بالليل. فوقت حرق الدهون هو بالليل. فانت لو ما بتنامش نوم دو كواليتي، هتفضل تاكل، تفضل الدهون الحشوية تزيد، تفضل تعاني من الكرش حتى لو ظبطت الامور الاخرى. النوم مقدس لاي حد بيدور على الجسم المثالي. 3، بعيدا عن الطعام، الأدوية. أدوية كتير بتسبب إن إحنا نزيد في الوزن. معظم أدوية الاكتئاب تزود الوزن. يا دكتور مش كلنا بناخد أدوية اكتئاب. أدوية الكورتيزون، الناس اللي عارفة يعني، الناس اللي عندهم أمراض مناعية، بعض أنواع السرطانات، عنده حساسية مزمنة، روماتويد، واتيفر، بياخد الكورتيزون، بيعبي مية وجسمه يفضل طول الوقت زايد دهون وزايد ميه. فده احد اهم اسباب التخن او الكرش اللي بعيد عن الاكل. فنعالج السبب عشان نوقف الكورتيزون. مش الناس دلوقتي تسمعني تروح تبطل الكورتيزون، عالج السبب وبعد كده مش هتحتاج الكورتيزون. الاشهر من كل ده حبوب منع الحمل. مش هتكلم عن الموضوع، ولكن اي حاجه هرمونيه غالبا فيها بروجسترون واستروجين هتزود وزنك وتحبس ميه وتزود الجلطات وتخلي مودك مش تمام وتلخبط هرموناتك الطبيعيه. اسالي طبيبك اللي كتب حبوب منع الحمل في بدائل غير هرمونيه امنه ولا لا، لان حبوب منع الحمل من اكتر الاسباب اللي بتسبب جلطات السيدات وزياده الوزن بعيدا عن طعام.
النقطة الرابعة الهرمونات، ودي ليها دور وثيق الصراحة. ما اقدرش اتكلم على زيادة الوزن يا دكتور وزني زايد، يا دكتور ما بخسش، يا دكتور عندي دهون عنيدة، يا دكتور الجناب بتاعتي، يا دكتور الفخاد بتاعتي. الهرمونات، لخبطة هرمونات الإناث، البي سي او اللي هي تكيس المبايض اللي هي بتعمل مقاومة انسولين، مقاومة الانسولين نفسه اللي هو هرمون الانسولين لو متلخبط برضو الدهون هتبقى صعبة. ومهما كلنا صح ولعبنا رياضة مفيش اي نتيجة. لو البرولاكتين او هرمون الحليب عالي، اول حاجة قلناها الكورتيزول، الكورتيزول لو عالي غالبا معظم هرمونات الجسم لو اتلخبطت بيبقى عرض جانبي لها زيادة الوزن ودهون حشوية، مقاومة انسولين، ودهون الكرش ودهون الوسط. عندي حلقات كتير عن ضبط الهرمونات. لو الهرمونات مظبوطة نقدر نعيش بصحة وجسم خالي من الدهون والأمراض لآخر يوم من العمر. اهتموا بالهرمونات لأن الهرمونات هي طريق الصحة والجسم المثالي. النقطة اللي بعد كده القولون. ده يا ابنك مالك كرشت كده ليه يا حبيبي؟ ده انتفاخ. القولون لو عندك اي بي اس قولون عصبي، لو عندك سيبو، لو عندك مشاكل في القولون، عندك عسر هضم، عندك نقص انزيمات هاضمه، البنكرياس والامعاء ما بتفرزش انزيمات هاضمه، الاكل هيفضل ينتفخ فتبقى زايد. يبقى هو انتفاخ الوزن او بطنك مليانه بس مش دهون مش اكل، هو القولون فيه مشكله. فده يساعدنا قوي فيه خلي التفاح بعد الاكل، لان الاكل لما يتهضم كويس او مش يتهضم يتكسر كويس في المعده، ينزل الامعاء، سهل يبقى هضمه وتكسيره الى من الامعاء الدقيقه الى الدم. فاظبط حمض المعده بخلي التفاح. مش قادر، خد حبوب HCL موجوده في كل حته وملهاش ضرر الا لو عندك قرحه طبعا في المعده. 2 خد انزيمات هاضمه، وصيت قبل رمضان وبعد رمضان الانزيمات الهاضمه بتوفر على ناس انتفاخ وعسر هضم ونقص معادن وفيتامينات، وان الاكل يقف على قلبك، وانك يحصل لك امساك. انزيمات هاضمه لاي حد في اي مكان، ملهاش اعراض جانبيه وملهاش اي عوارض، فاي حد يقدر ياخد الانزيمات الهاضمه، ما عندناش مشاكل فيها. الخلاصه لو قولونك في مشكله هتفضل تعاني من انتفاخ او بطن كبيره حتى لو اكلك كويس. اظبط قولونك، حياتك تتظبط وبطنك تبقى 100. النقطة اللي بعد كده الحياة الكسولة. ده ملوش دعوة بالأكل. ممكن تقعد طول اليوم يا دكتور والله أنا باكل أكل صحي يا دكتور، باكل بروكولي وسلطة وباكل مشويات، وجسمي ما بينزلش برضه لسه تخين. ده يا دكتور أنا بزيد في الوزن على الأكل الصحي. حركتك إيه؟ إحنا مخلوقين نتحرك. السيدنتري لايف أو حياة الكسل تزود كورتيزولك وتاكل عضلاتك وتكسل قولونك وتقلل حرق دهونك. فيعني اقول ايه؟ ما ينفعش. وعلى فكره مش بتكلم على الجيم والرياضه والكتله العضليه اللي لسه اتكلم عليها. الكتله العضليه بتروح لها الجيم 3-4 مرات في الاسبوع وخلصنا. طب انت الاسبوع كام يوم؟ 7. يعني انا هل تعتقد جسمك يكتفي ان انا اروح العب رياضه ساعة 3 مرات 4 مرات في الأسبوع، 4 ساعات في الأسبوع رياضة؟ هو ده الحركة والحياة الحركية أو الجسم اللي عايزه؟ خالص. لو سمحت افصل عن رياضتك اللي بتروح لها التمرين، سباحة، تنس، باسكت، أي حاجة. 3 مرات 4 مرات عسل، بس كل يوم لازم من 20 ل 30 دقيقة هاي ايفورت اكتيفيتي. امشي، اجري، اطلع سلالم، العب ضغط، العب نط حبل، اعمل لازم اكتيفيتي كل يوم كل يوم. لو مش كل يوم انت بتلعب رياضة ولكن حياتك كسولة. مش العب مرتين 3 وبقيت الاسبوع نايم قاعد قدام البلاي ستيشن او قدام النتفليكس. مش هتحصل على صحة وتفقد الدهون الا لو حياتك بقت مش انت بتاكل كل يوم؟ مش معنى مش عايز تتحرك كل يوم. طب انت اليوم اللي ما بتروحش في الجيم ما تاكلش خالص او كل نص اكلك. انت بتعمل كده؟ لا، ده هو نفس الاكل. فخد النقطة دي مهمة جدا. اتحرك كل يوم، العب رياضة 3 أو 4 مرات. النقطة السابعة السموم. البي بي اي اللي موجودة في البلاستيك، المبيدات الحشرية، كثير من الهيفي ميتالز بتسبب. اقول لكم الميكانيزم. انت عندك مثلا بقى هدوم كتيرة في البيت، او عندك عفش قديم، او عندك اي حاجات قديمة، كراكيب كتيرة. الكراكيب دي لازم تعمل لها مخزن، صح؟
فبتدور على اوضه فاضيه تفضيها عشان تحط فيها الكراكيب و جسمك نفس الكلام. لما يدخلوا سموم كتير، هيفي ميتال، مبيدات حشريه، البايفسفينول اللي موجوده في الازايز البلاستيك والحاجات البلاستيك اللي احنا بنستخدمها، سم دخل الجسم، تفتكروا الجسم هيشيل سمومه فين؟ ما يقدرش يشيله في اي عضو فيه دم، لان لو دخل في الدم هيفضل متسمم ويموت، فلازم يحطه في المخزن. ايه مخزن الجسم؟ الدهون، لان هي ما فيهاش دم. الخلايا الدهنيه ما فيهاش دم، عشان كده بنخس بطلوع الروح، عشان يفضل نقطه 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 كده تطلع من الخلايا الدهنيه دي للدم، نقطه نقطه، مش زي مثلا العضلات مليانه دم فممكن تكبر بسرعه. الخلاصه انك طول ما في جسمك في سموم، صعب قوي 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 تفقد الوزن والدهون تنزل. ليه؟ لان جسمك عبقري. احمد ربنا ان انت تخين، احمد ربنا ان انت بكرش. انت بتقول يا دكتور لانك لو فقدت هذه الكتله الدهنيه بسرعه، او لو عندكش دهون ودخلت سموم، تبوظ مخك، لان المخ ممكن يدخل فيه سموم لانه دهون، 75% منه دهون، او يبقى فيه مناطق اكثر حيويه. فانت عاوز جسمك يترك الدهون بسهوله، غير الاكل وحاجه بعيد عن الاكل. نظف جسمك من السموم، حاول تبعد عن الازايز البلاستيك وخدها ازايز ازاز. تاني حاجة ابعد عن الأكل المرشوش، على قد ما تقدر خد أكل أورجانيك، على قد ما تقدر حط الفاكهة والخضار في مية بكربونات صوديوم معلقة كبيرة، أو مية بخل تفاح، وسيبه 10 دقايق وبعدين كل الخضار والفاكهة. حاول على قد ما تقدر اعمل ديتوكس قولون، مهم قوي. أنا بأوصي كل الناس اللي بتتابعني، معظم الكورسات في كورس تنظيف قولون لمدة 3 أيام بعمله، يعني كل 6 شهور 3 أيام ما باكلش ولا بشرب. يعني هو عبارة عن أكياس بحطه على مية، ده كيس الفطار، ده كيس الغداء، ده كيس العشاء. تنظيف القولون بيسحب كل سموم الجسم، يعني الفلتر الحقيقي الكبد والقولون. فانت لو مهتم بالفلاتر دي، اهتميت بالكبد بالميلك ثاسل، او رجعوا حلقات الكبد بتاعت اللوح اللي بالشوك، او اهتميت بتنظيف القولون مرتين في السنة، البشرة تبان، الدهون تخس اسرع، الدهون الحشويه تقل، الكبد يتنشط. فالتنظيف القولون لاي حد مهم جدا، اللي عنده قولون تقرحي او عنده بواسير او عنده جروح في القولون، ما ينفعش يعمل طبعا غسيل قولون. هحط لكم المنتج اللي انا بستخدمه في تنظيف القولون، بستخدمه مرتين في السنه. مهم قوي. جسمك لو قلت سمومه، افتكروها كده، قلت سمومه قلت دهونه. برافو عليكم. اروح النقطه اللي بعدها. النقطة اللي بعد كده، وهي يعني ما اقدرش الغيها ومش مهم تواجدها، بس لازم اقول الجينات. هل الجينات بتأثر؟ طبعا في جينات تأثر تكوين الدهون. جينات الالتهابات عالية في جسمك هتلاقي الدهون كتير. جينات عدم التخلص من السموم مش كويسة، هتلاقي دهونك كتير. الجينات اللي بتخلي الانسولين مش تعبان او عندك مقاومة انسولين تعمل لك دهون. ولكن ده بكام في المية؟ عشان بس ليه انا دايما اقول مفيش حاجه اسمها جينات، عشان انت بتتكلم في 5%، 10%، ايوه 90% هو اللي انا قلته قبل كده. الاكل طبعا ودي مش عنوان حلقتي، ولكن الكورتيزول والهرمونات والادويه اللي بتاخدوها والحركه، كل ده موجود. فما تعلقليش الشماعه مامتي وجدتي تخان فانا تخينه، لا لا لا، مش اسمها الكلام ده. ولكن ليها دور، ولكن بالحياة بالحركة والأكل الكويس ومنع الكورتيزول وضبط الهرمونات، الجينات مش هتأثر. عمر 5% ما هيخلوك تخينة أو يخلونا تخان. 100% أو الفاكتورز لما تتكامل هو اللي بيخلينا تخان. فالجينات موجودة، ولكن ناخد بالنا منها، ولكن مش شماعة ومش حكم يعني مقطوع ومفصول لازم تبقي تخينة أو لازم يبقى عندك دهون وسط حتى الممات. الجينات لها دور، ولكن نقدر نسيطر عليه. النقطة اللي قبل الأخيرة هي الكحول. الكحوليات عبارة عن سكر مركز. حتى لو مش كحوليات، العصاير تعتبر مش أكل بس ممكن تزود وزنك. المشروبات الطاقة اللي الشباب الصغيرين بيشربوها، أي المشروبات الغازية، هو مش أكل ولكن تزود وزنك ل3 حاجات. أول حاجة سكرها عالي أوي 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 أوي. تاني حاجة بتعمل مقاومة انسولين. تالت حاجة بتجوعك، بتجوع. يعني جرب كده انت، ادوني اشرب بعد الاكل عشان اهضم، ايوه شاطر، بعد ساعتين بتجوع تاني. فدخلت سكر كتير وزودت دهونك وبتاكل كل شويه، فجسمك يفضل يزيد وزن حتى لو انت ما بتاكلش، لانه فاتح الشهيه على الفاضي. حتى اقول لكم حاجه، حتى المشروبات اللي هي الدايت
او المشروبات اللي هي سكر صناعي. الحلو لما حلو طبعا هي سو سويت، الاسبارتام اللي فيها طعمه حلو قوي. انت لما بتاخد سويت جسمك بيستعد لاكله، جسمك كله مترابط. فانا دلوقتي شربت صودا دايت، صحيح ما فيهاش السعرات الحراريه اللي موجوده او ال20 معلقه سكر اللي في المشروبات العاديه، ولكن جسمك قال واو، كميه الحلاوه اللي في بقي دي، في اكل قد كده داخلالي. جسمك بعد نص ساعه يكتشف خدعه اسمها امتي كالوريز، يعني ندغت ومعدتك اشتغلت وحسيت بطعم السكر ومعدتك مليانه، وصل الدم صفر، 0 كالوري. فالجسم بعد ساعه او ساعتين يعمل ايه؟ طبيعي يطلب اكل تاني. فين يا ابني طب انت مش قلت لي في اكل؟ مستنين الاكل ما جاش، فتاكل اكتر. فالمشروبات الدايت تاكلك اكتر، فدي مصيبه. فجميع المشروبات السكريه احد اهم الاسباب اللي هي غير الاكل ان هي بتزود الوزن. ادخل في النقطه الاخيره وهي فقد العضلات مع زياده العمر. السيدات بالذات بعد 40، الرجاله بعد 30، لو مش محافظين على الكتله العضليه اوتوماتيك كده العضلات قلت. فانت وانت عندك عضلات محتاج 2000 سعر مثلا، العضلات قلت فانت بقيت محتاج 1500 سعر. فاكل امبارح النهارده يتخنك. الناس ما عملتش رجيم، ما عملتش اي حاجه، ما عملتش اي تغيير. والله يا دكتور طول عمري باكل نفس الاكل وعمال ازيد في الوزن. لما العضلات قلت جسمك مش محتاج ال 2000، ينزل 1500. كل سنه بنكبر، عضلاتنا تتاكل، مفيش جيم، عضلات تقل، الغدة الدرقية مع الوقت تضعف. فال20 الوجبة اللي باكلها في ال20 لو كلتها في ال40 أو ال50 أزيد وزن 100%. فأعمل إيه في الخلاصة دي؟ طول ما بيزيد وزننا احفظوها كده، لازم تزيد عضلات، مش تقل ولا تفضل زي ما هي. مش تحافظ على عضلاتك، اسبق. احنا بنتكلم على الانتي ايجنج، يعني ريفيرسال ايجنج، يعني جسمي يصغر او الناس بتكبر وانا عمال اصغر. اعمل ايه؟ ازود الكتله العضليه. فشيل الاثقال للرجاله طبعا تحت، والستات تحت اشراف مدرب، مش كل واحد يروح عشان مفاصله مع العمر بتتاثر. التكنيك مهم قوي، لو سمحت دور على مدرب. فالنقطه الاخيره، نقطه بتزود وزننا وتخنا مع الاكل الصحي مع الكميات القليله، ما عندكش كتله عضليه. ابني عضلات تتخلص من الدهون. كده انا خلصت 10 نقاط تخلصنا من الدهون بعيدا عن الاكل. الناس اللي مهتميه، اللي طالعه من رمضان كسلان، وزنك زايد، عندك مشاكل في الهضم، عاوز تظبط وزنك، عاوز تبقى في جروب همه يحصل على صحة ممتازة ووزن مثالي، عامل تحدي الرابح مع دكتور كريم لمدة 30 يوم. هنفضل مع بعض، هبعت لكم الأكل، هيبقى فيه 2 لايف، هيبقى فيه جدول رياضي فيديوز بيجي لك كل يوم متصور مخصوص، وهيبقى فيه تحفيز نفسي ويومي لمدة 30 يوم. والكسبانين هياخدوا استشارات مجانية وكورسات مجانية في آخر هذا الكورس. هحط لكم رابط الكورس لمدة 30 يوم، الرابح مع دكتور كريم. يبقى كده كسبنا صحتنا وخسرنا الدهون. وفي الآخر هو توفيقي إلا بالله، عليه توكلت ولا ينيب، في حفظ الله. سلام.